مساء الفل على كل مشاهدينا في كل مكان. اهلا بيكم حلقه جديده وطبيب البلد. النهارده حلقتنا هنتكلم فيها عن حاجه مهمه جدا، ازاي نعتني ببشرتنا في واحنا داخلين على فصل الصيف. اكيد تاثير الجو بيكون شديد وخطير على بشرتنا، تأثير الشمس، ازاي نقي بشرتنا من أشعة الشمس، ازاي نتعامل مع جلدنا أثناء فترة الصيف. كلنا بنروح نصيف، كلنا بنتعرض للشمس بشكل مباشر، حتى واحنا في بيوتنا والجو حر اكيد ده ممكن يأذي جلدنا برضو. ازاي نتعامل مع الشمس، وايه الحاجات اللي ممكن تطرق على جلدنا او جلدنا، التغيرات اللي ممكن جلدنا يصاب بيها أثناء فترة الصيف. ده اللي هنتكلم فيه النهاردة. هنتكلم كمان عن مشكلة كبيرة جدا، حب الشباب، وهنعرف هو بيطلع ليه وازاي بيتعالج دلوقتي، وان هو بقى ممكن ان هو يروح في وقت سريع جدا جدا. هنتكلم عن الهالات السوداء اللي بتضايق بنات كتير قوي قوي قوي، وانا عارفه دلوقتي انه طب في الشتاء كنا بنحط ميك اب عشان يداري الهالات السوداء، في الصيف هنعمل ايه؟ الصيف بالنهار بيبقى صعب جدا ان الواحده تحط ميك اب كتير او ميك اب اوفر، علشان طبعا الشمس وبيبقى باين والحر فطبعا كل ده حاجات بتعاني منها السيدات. مش هقول لكم بقى هقول لكم ايه ولا ايه، هنتكلم عن كل حاجه النهارده بتخص البشره والجلد ومشاكل الجلد المختلفه، وازاي نتعامل معاه في فصل الصيف. لو عايزين نحط ميك اب نحط ميك اب ازاي، السان بلوك بتاعنا بيبقى ازاي. كل حاجه هنتكلم فيها النهارده مع ضيفتي العزيزه وصديقتي اللي بسعد بلقائها جدا جدا، اللي هنعرف هي مين لكن بعد الفاصل. ضيفتي العزيزه اللي منوراني النهارده هي دكتوره ساره الحسيني، استشاري الجلديه والليزر بالمركز الطبي الدولي. اخبارك ايه يا دكتوره؟ الحمد لله كله تمام. ايه الالوانات الحلوه دي؟ طيب الشمس بقى وتاثير الشمس، واحنا داخلين على الصيف وكلنا طبعا بنتعرض للشمس بشكل كبير جدا. كلنا بنخرج من بيوتنا الصبح، بنشتغل، بنروح بنيجي، بنسافر، بنصيف احنا واولادنا. انا عايزه اعرف بقى تاثير الشمس ايه علينا احنا ككبار، وعلى كمان الولاد الصغيرين، وعلى الرجاله، وعلى كله بقى، على كل الناس. داخلين على السفر والبيتش والتان، كله بقى داخلين على ايه؟ كلنا ان شاء الله. هي الفكره بس ان تاثير اشعه الشمس على الجلد تاثير ضار جدا. يعني مش تاثير لطيف احنا هنبقى مبسوطين بيه واحنا بنتعرض كتير لاشعه الشمس. احنا عارفين داخلين على الصيف، الحراره، درجات الحراره المرتفعه، ان انا احب اقعد على البيتش كتير، الناس بتحب تاخد التان، وبيبقوا يعني الشباب معظمهم سواء بنات او اولاد بيحبوا ياخدوا التان. هم مش عارفين طبعا ده مش حاجه لطيفه لجلدهم، وهيدخلهم في مشاكل بعد كده. كمان مش بيرجعوا لنفس لونهم الاولاني، لا بيفضلوا يغمقوا كل سنه عن الثانيه. حتى الامهات بتيجي العياده بتشتكي ان والله بنتي كانت بيضه بس هي دلوقتي بقت اسمر من الاول، نعمل لها ايه؟ ما هي اللي عايزه كده. البنات الصغيرين كمان، البيبيهات الصغيرين فعلا كمان دي حقيقه. بس فمعنا فيديو صغير بيبين لنا تاثير اشعه الشمس على ازاي بنغمق واللون بيزيد ازاي وايه اللي بيحصل. عشان بنشوف ناس كتير بتبقى عايزه يعني مش عايزه تغمق يا دكتوره ساره، ونلاقيها طول النهار والليل واقفه، والليل لا مفيش ليل، في الشمس بالليل طول النهار واقفه في الشمس. طب انت واقفه في الشمس ليه من غير ما تحطي سان بلوك او تعرفي ازاي تتعاملي مع الشمس؟ لو انت واقفه في الشمس ظبطي بقى. مش بيعرفوا كمان يختاروا سان بلوك المناسب، فبيضايقهم وبيبوظ بشرتهم او مش او بتصيب دهون على وشهم، هم مش بيبقوا حابين ده. طيب احسن وقت نتعرض فيه للشمس امتى، واسوأ وقت نتعرض فيه للشمس؟ نتجنب الفتره اللي من 10 ل 2. يعني ده كان من 10 ل 4، دلوقتي بقت من 10 ل 2. نتجنب الفتره دي تماما. الفتره دي بيبقى فيها اكتر اشعه ضاره بتاثر على الجلد، اللي هي الالترا فايلوت ريز، لانها الالترا فايلوت او الاشعه فوق البنفسجيه بتقسم الى A وB وC. C بدات تخش دلوقتي، فعندنا A وB ضارين جدا على الجلد. طيب الفيديو هو معانا، دي الشمس اهي. شوفي حضرتك البني دي الخلايا الصبغيه، دراعاتها بتطول وبتبدا تطلع ميلانين او صبغه زياده، فالجلد بتاعنا بيبدا ايه؟ يغمق. تمام. هي دي الفكره، هي دي فكره ازاي بناخد لون، ان الخلايا الصبغيه نفسها بتكبر ودراعاتها بتكبر، بتطلع لون كتير وبيبدا يبعت لي اللون لبقيه خلايا الجلد، فبنبدا ناخد لون غامق. طب انا بشوف ناس بتحمر،
دول درجات الجلد الفاتحه. يعني انا مثلا لما بتعرض بشرتي بتحمر. ده سان بيرن اسمه، او حرق الشمس. الناس اللي درجه وشها فاتح اللي هي سكين تايب 1 و 2 دول ناس بتتحرق مش بتغمق. من اول 3 بقى لحد 6 دول، لا 6 لا مش بيغمق، من 3 ل 5 دول بيبداوا بقى يحصل لهم تان ويبداوا يغمقوا وما يرجعوش زي ما كانوا الاول. تمام. حصلت المشكله وواحده ما عرفتش تتعامل ازاي وغمقت خالص، جايه لي بتقول لك يا دكتوره ساره انا عايزه ارجع زي ما كنت، مش عايزه ابقى افتح من ما كنت، بس عايزه ارجع على الاقل زي ما كنت. بتعملي معاها ايه؟ المفروض في الحاله دي ان احنا اول حاجه نفهمها ان هي لازم تحط واقي شمس عشان ما تسمرش اكتر. بمجرد احنا لما بنعزل الشمس عن الجلد بيبدا الجلد بقى الميلانين اللي جوه ده بيبدا يقل ويرجع، يحاول يرجع زي ما كان. نبدا نعمل لها جلسات التقشير والتقشير العلاجي الخاص بالتصبغات بالذات للون جسمها، وفيه مواد تفتيح تانية وكريمات وحاجات بنقول لها عليها. بتبدا ساعتها بالتدريج كده خلال فتره قصيره بترجع زي ما كانت، ونحافظ بقى على اللي جاي بقى. يعني احنا فتحينا نحافظ على اللي جاي بقى. يعني بتعملي لها حاجات كريمات تقشير وجلسات معينه. تمام. التقشير العلاجي بتقعد وقت قد ايه عشان ترجع زي ما كانت؟ لا يعني جلسه او جلستين ترجع زي ما كانت بالظبط. تمام. طب الناس اللي عايزه تفتحها عن لونها الطبيعي، هل ده صح ان ممكن حد يفتحها عن لونه الطبيعي؟ هو لو هي اصلا اوريدي فاتحه وغمقت نتيجه تعرضها لكتير اشعه الشمس بتفتحها، لكن لو هي درجه لونها معينه لا ما بتفتحش. ما فيش حاجه اسمها كده، علشان الكريمات اللي بقى بنسمع عنها طول الوقت واللي مش عارفه ايه وتحطي ايه خليكي ابيض 15 درجه يعني حاجات غريبه. دي حقيقيه ولا ده كله ضحك؟ غلط خالص، وللاسف بتعمل لهم مشاكل تانية وبيجوا بيها. بلاش يروحوا للكلام السهل اللي هي خس بسرعه تفتحي بسرعه. الكلام ده مش حقيقي، مش واقعي، ما بيحصلش. وبتبقى في الاخر مكلفه وممكن على الفاضي، وفي نفس الوقت مش بتديهم النتيجه اللي هم عايزينها. لا ممكن تضر لانها بتبقى حاجات مش طبيه وحاجات مش من شركات كويسه، فبتبقى النتيجه غلط. تمام. اذا الحروق او مشاكل الجلد لما بيغمق من الشمس بيبقى ليه بعض الماسكات وليه بعض المعاملات العلاجات المعينه والتقشيرات بتتصلح في جلسه او جلستين بالكتير ويرجع الجلد للونه زي على فكره. بس مش مشكله الشمس مع الجلد بس اللون، لا ده في مشاكل اكبر من كده. يعني التعرض لفترات طويله لاشعه الشمس بتعمل على ترقق طبقات الجلد العليا، فبتبدا تبقى يحصل لها زي اتروفي، بتبدا تبقى رقيقه قوي، معرضه جدا للجفاف، معرضه جدا لاي خبطه تعمل فيها علامه. الشعيرات الدمويه الصغيره السبايدر نوفاي تبدا تبان عند منطقه الانف والخدود في البشره. شوف ناس هنا دي حمراء جدا. أيوة. وشعيرات واضحه جدا بتطلع دم من كتر بالظبط. مش حيويه دي، يعني مش نضاره. لا دي مش نضاره، دي حاله مرضيه. وهم اصلا مش بيقدروا يتعرضوا لاشعه الشمس لفترات طويله. وتقول لك كده انا لما بطلع في الشمس بزنهر وما بقدرش ما بقدرش اقعد. حتى برضو مع التعرض للحراره في البيت في المطبخ برضو نفس القصه. فده نتيجه انها تعرضت فترات طويله، غير الحراره المرضيه انها تعرضت فترات طويله لاشعه الشمس خلت حتى في الكبار بتبقى باينه اكتر. الشعيرات الدمويه الصغيره دي بتبقى باينه وبتبقى مزعجه جدا. بس الحمد لله هي بتتعالج بجلسه واحده من الليزر بتروح تماما، يعني ما بتسيبش فيها اثر. بس المهم انهم يحافظوا على بشرتهم ويحافظوا على الجلد ان هو ما يحصلوش الاتروفي او الضمور. الصوره اللي معانا دي ايه؟ دي بتبين لنا الحاجه الثانيه اللي هي التجاعيد اللي بتظهر نتيجه التعرض لاشعه الشمس. يعني الشمس بتجيب تجاعيد كمان لو طبعا. هقول لحضرتك كمان ان الفكره ان زي ما حضرتك شايفه ان طبقه الجلد بقت رقيقه بالذات في منطقه التجاعيد. الكولاجين والالاستين اللي هم المكون الاساسي للجلد بيبدا يتكسر وبياخد اشكال عشوائيه مش بنفس ترتيبه الباندلز بتاعته، فبتبدا تظهر لي التجاعيد زي ما حضرتك شايفه. الشمس بتعمل اكسلريشن للايجنج، يعني بتخلي الايجنج يظهر اسرع. الناس اللي بتتعرض للتان لفترات طويله والشمس لفترات طويله بيجي لهم تجاعيد بدري عن الناس اللي هي مهتمه ببشرتها وما بتتعرضش للشمس لفترات طويله والفترات الضاره. طب يا البنات بقى، يا بنات اسمعوا الكلام ده، مش كلكم مغرمين بموضوع التان. غلط جدا، مش صح. هتعجزوا بدري اهو. احنا بنقول لكم اهو. دي ايه دي؟ حلوه قوي. دي اثار التجاعيد بعد فتره. احنا ازاي عالجناها من ان هي تبقى عندها تجاعيد كتيره؟ طبعا حضرتك واضح جدا ان الفيلر معمول في منطقه الجبهه. دي بنتها، يعني تحسيها بنتها بالظبط صغرت. التجاعيد اللي حوالين منطقه العين، الفيلر والفوليومايزنج اللي حصل في منطقه الخدود او التشيكس، النيزوليبيال فولز اللي هي الخطين اللي ما بين الخد والفم، الرقبه لو حضرتك شايفه، والماريونات كمان. فهي لو معالجه التجاعيد دي كلها احنا بنقول لك ان التجاعيد بتظهر من الشمس وعلاجها سهل بالبوتوكس والفيلر. ده كمان ايه؟ دي كمان دي السبوتس الصغيره او الفريكلز او النمش اللي بيبدا يظهر نتيجه التعرض لاشعه الشمس. الناس وفي طب النمش ده بيروح وشهم كويس والله. بالتقشير العلاجي وبجلسات الديرما بين والميزوثيرابي والفراكشنال ليزر
بيبدا يفتح. كمان في ناس بتتعرض لانها مش ده في جسمها، بالذات الناس بتتعرض لاشعه الشمس كتير. وفي كتفها وفي ايديها اهو. دي الايج سبوتس اللي هي النقط البنيه نتيجه العمر، وبيبقى كمان ليفر سبوتس نتيجه الناس اللي عندها مرض في الكبد برضو بتتشال. دي بتبقى مزايده يعني. بتيجي عند البيض قوي صح؟ البيض قوي هم الكبار في السن. هي بتبقى ظاهره طبعا في البيض عشان هم بشرتهم فاتحه، بس الكبار في السن والذات اللي عندهم مشاكل في الكبد زي الشعب المصري نسبه 30% تقريبا عنده مشاكل في الكبد، فبتبدا تظهر لنا بالطريقه دي. دي ايه بقى؟ دي حقنه فيلر في منطقه الخد، وبوتوكس في منطقه الجبهه، وفيلر في النيزوليبيال فولز، الخط اللي ما بين الخدود والفم. وشها اتفرد خالص جدا، وتحس ان في الخدود فيها نضاره. ان الوش يا دكتوره بيبقى مكرمش، والبوتوكس والفيلر بيفردوا. شفتي كأن جايبين حاجه مكرمشه خالص وبنقوم فردينها، فتلاقي الجلد حيوي مشدود، ما فيهوش الرينكلز او التجاعيد اللي بتبقى ظاهره في المنطقه دي. تقريبا معظم الناس دلوقتي بقت تستخدم البوتوكس والفيلر، يعني يمكن اقول لك 3/4 الناس اللي عندها تجاعيد دي هايله. دي نفس دي دقنها كانت فيها الماريونات اللي هو الساد فيس، هي عملتهم مع التشيكس طبعا باين قوي الخدود، التشيكس بالظبط واضحه جدا، والتجاعيد اللي في الجبهه برضو اتفردت تماما، وحتى الرقبه اتشدت. ده كان عنده ايه؟ ده برضو نتيجه. هنا بنقول لك ان اشعه الشمس ممكن تزود لنا الهالات السوداء. يعني الجلد بتاع وهنتكلم عنها بالتفصيل بعد شويه، ان الجلد بتاع منطقه العين بيبقى حساس جدا، فبيتعرض للغمقان اكتر من بقيه الوش. وهنا طبعا اتعالج بس الوش نور بالظبط. الميزوثيرابي مع الديرما بيرميل كاربوكسي هنستفيد عنها. لا اذا اشعه الشمس دي خطيره وضاره جدا جدا بدون سان بلاك. ارجوكم يا جماعه اللي عايز يعمل برونزاج او عايز يعمل تان او يعني يتجنبوا على قد ما يقدر. على قد ما المهم عايزه اقول حاجه كمان، ازاي يختاروا واقي الشمس المناسب. الناس اللي عندها بشرتها دهنيه تجيبوا ووتر بيز، يعني او فلويد. تمام، احفظوا الاسامي، ووتر بيز او فلويد. معامل الحمايه بتاعه زائد 100 او 100. اوكي. الاس بي اف 100. ما يجيبوش الحاجات اللي معامل الحمايه بتاعها قليل. برضو يهتموا بالولاد الصغيره، ان هو برضو بيبقى متسابين فتره على البيتش والبيسين، وبينزلوا ويطلعوا وينزلوا ويطلعوا، مش بيهتموا ان هم يكرروا لهم واقي الشمس كل ساعتين، فبيبداوا في ناس بتتحرق وفي ناس بتسمر جدا، تلاقيه راجع من الويك اند اللي قعدها اسبوع و10 ايام الولد مختلف تماما. انت عارفه الولاد، انا بنتي وصاحباتها كلهم بقوا لون واحد كلهم، بالرغم يعني يمكن احنا بنغلط فعلا ما بنحطوش كل ساعتين بالظبط، يعني لازم بقى نحطه كل ساعتين السان بلوك. ونتجنب الشمس من 10 ل 2، يعني قبل 10 الدنيا هتبقى لطيفه لو نزلوا في الوقت ده، وبعد الساعه 2 3 اوكي برضو في شمس والدنيا، ومش هيتحرقوا ولا بلاش بقى ننزلهم في الوقت ده خالص. بيفضل بلاش. احسن لبشره الاطفال واحسن للشباب عشان ما يكبروش بدري ويشتكوا من التجاعيد بدري. صحيح، دي معلومه مهمه جدا، ان كمان الشمس بتخلي الجلد رقيق وبتخلي التجاعيد تيجي تظهر بدري. فبلاش للولاد بقى ان احنا نسيبهم كده. انا عن نفسي يعني خلاص كل ساعتين همشي بالسان بلوك وفي المدرسه كمان هديهولها عشان خاطر بيقفوا في الشمس كتير جدا في وقت داخلين على الصيف كمان. طيب نيجي لحاجه مهمه جدا بقى، وهي يمكن شفنا صوره ليها، الهالات السوداء. مش عايزه اقول لك البنات كلها دلوقتي تقول لك انا عندي هالات سوداء، ويقعدوا يجيبوا في كونسيلر ويحطوا في ميك اب. طب الصيف طلع، يعني ازاي بقى هنداري ايه بقى؟ وما ينفعش خالص نحط كميه ميك اب كبيره بتهيألي في الكونسيلر كمان بعد فتره مع العرق بيبدا يظهر الهالات وتخليها تبان اسود اكتر. ودي مشكله هم لازم طبعا يعالجوها. لازم نعرف اول حاجه سبب الهالات السوداء. الهالات السوداء فيها عامل وراثي، بتلاقي عائلات كده هي ومامتها واخواتها الولاد كلهم عينيهم في منطقه الهالات في اسود حوالين العينين. هنلاقي برضو نقص الفيتامين، نقص الحديد، الانيميا، نزول الوزن بسرعه، يعني هي مش مدروس او مش مع دكتور، فبتلاقي نزلت في الوقت مره واحده. نقص الفيتامين كي، نقص الفيتامين اي، كل الفيتامينز المهمه اللي هم مش بياخدوا بالهم من التغذيه السليمه ومش بياخدوا الفيتامينات المناسبه للجلد، برضو بيعمل لهم هالات سوداء. التدخين، المنبهات كتير، لخبطه مواعيد النوم بالنهار والصحيان بالليل، غير الانيميا طبعا. طيب. دي كلها اسباب. ناخد بعد الاسباب ناخد مدام ساره الاول عشان بقالها كتير على التليفون. الو. الو. اي مدام ساره، ازيك؟ مساء الخير. مساء الخير. الحمد لله يا حبيبتي بخير الحمد لله، اتفضلي. يا دكتوره ساره، اخبار حضرتك ايه؟ تمام الحمد لله. تمام. انا كنت عايزه اسال حضرتك اولا عشان حضرتك عالجتي لي الهالات السوداء ونتيجتها. ساره انت كنتي بتعاني من ايه؟ كان عندك ايه؟ عندي هالات سوداء جامده. هالات سوداء. انت عندك كام سنه؟ 30. 30 تمام. قولي لنا بقى كانت ايه، عملتي ايه وكانت ايه المشكله؟ كان عندي مشكله هالات سوداء وكانت واضحه قوي، وحاولت معاها حاجات كتير وما كانش في، كنت بدات افقد الامل. بس دكتوره ساره عالجتها لي كويس قوي. طيب الحمد لله. انت عندك اي سؤال تاني تحبي تساليه دكتوره ساره؟
كنت عايزه اسالها عشان بعد الولاده بقى في الستريتش ماركس فظيعه قوي في جنابي وفي رجلي من فوق. تحبي تساليها يا دكتوره اي حاجه؟ مشكله مؤرقه يعني. طلعت لها ستريتش ماركس بعد الولاده؟ ستريتش ماركس. تمام خلاص. طيب هنرد عليكي يا ساره دلوقتي، الدكتوره ساره هترد عليكي. طيب الهالات السوداء هي الحمد لله اتعالجت منها، ودلوقتي طلعت لها بقى، احنا والله بنعاني يا دكتور، نطلع من هالات سوداء ندخل على ستريتش ماركس بعد الولاده. الستريتش ماركس بقى هي بتقول انها جات لها ستريتش ماركس بعد الولاده. طبعا هنا كان في عندها مشكله صغيره، هي المفروض كان من بدري تروح للدكتور وتقول له ان انا دلوقتي من اول الشهر الرابع بنبدا نديهم كريمات معينه بتبدا تاخدها، وبتبدا تاخد ميه كتير، والفيتامينز اوريدي اللي هي بتاخدها، الحاجات دي بتحسن كفاءه الجلد والمرونه. فمع الستريتشنج بتاع البطن لحد ما مع ترطيب الجلد مش هيبدا يطلع لها ستريتش ماركس. طب هي خلاص طلع لها ستريتش ماركس، نعمل ايه؟ لا هيقول لها ما تتضايقيش والموضوع سهل ان شاء الله وبيتعالج، وان هي بس هتاخد جلسات من الميزوثيرابي مع الكاربوكسي مع الفراكشنال ليزر. دي كلها بدايل على حسب الحاله بنقيمها وبنشوف اللون بتاعها بيضه ولا حمراء، هي المدى بتاعها قد ايه، هي لون الستريتش ماركس نفسها. بنشوفها وبتتعالج على طول وبتجيب نتائج حلوه. بيضه يعني هو في اما بتحمر دي بتبقى بقى لها كتير صح؟ لا العكس، هي لو حمراء بتبقى في الاول روبرا الاول وبعد كده بتبيض. تمام. اذا يا ساره الليزر والكاربوكسي والميزوثيرابي بيجيب معاهم نتائج كويسه، نتيجه كويسه جدا. وانت دكتوره ساره يعني عالجتك في الهالات السوداء، فاكيد ان شاء الله تقدري تتعالجي بشكل بسيط جدا في الاسترتش ماركس. كنا بنقول الهالات السوداء صح؟ الهالات السوداء بمناسبه ساره، هي برضو دي اسباب كتير طبعا، وتعرض لاشعه الشمس برضو الجلد بيبقى في منطقه العين بيبقى حساس زي ما قلنا من شويه، بيغمق اكتر. طيب هي اوريدي دلوقتي عندها هالات سوداء، لازم نعرف السبب، نشوف لو عندها انيميا او مخزون الحديد في الدم قليل، نبدا نعالج الاسباب الداخليه وابدا اشتغل بقى على الجلد والاسباب الخارجيه. بنعمل لها مجموعه جلسات من الكاربوكسي برضو والميزوثيرابي بيجيب معاها نتائج كويسه، مع التقشير العلاجي برضو بيجيب معاها نتائج كويسه بالذات في منطقه العين عشان هي منطقه حساسه. فالتقشير العلاجي مش التقشير العادي هو اللي بيجيب نتائج معاهم كويسه. وبعد جلسه والتانيه بتحس فرق كبير جدا في بتفتحها بقى قوي. طب وفي الوقت ده تحط ميك اب بقى ولا ايه؟ انا بفضل انها ما تستعملش الميك اب كتير. ومهم بمناسبه الميك اب اما بتجيبوا انواع الكحل اللي هي مش كويسه بتبدا تسيب الرصاص ويبدا يتخزن جوه جلدها فبيبقى معلم. فدي حاجات برضو مهمه بالذات الكحل، اللي الناس اللي بتحب تحط كحل وبالذات الالوان الغامقه ياخدوا بالهم من النقطه دي، ان هم يجيبوا انواع كويسه ما يكونش فيها الرصاص عالي، وهم لو راحوا اي حته بيبقوا عارفين نسبه الرصاص قد ايه، عشان خاطر ما تسيبش اثر بعد كده على وشهم وتديهم الباندا فيس او شكل وما تناموش بالميك اب لو سمحتوا. ارجوكم ما تناموش بالميك اب. وبرده الريموفل، الميك اب ريموفل من المنطقه دي نتعامل معاها، مش اي حاجه نحطها لدرجه المنطقه تحمر وبعد كده تبدا تغمق. يقعدوا يمسحوا يعملوا كده يغمق على طول. لا نستعمل القطن ونستعمل بطريقه جنتل جدا. اوكي دي صوره دي حاله قبل وبعد العلاج. شايفه حضرتك مدى الغمقان اللي تحت عينيها ومدى ده بعد جلسه على فكره، يعني بعد الثانيه والثالثه بتلاقيها اختفت تماما. ده هايل. وكمان هي عندها المنطقه غويطه اللي من تحت العين. في الحاله دي بقى لو فيها ان العينين داخله لجوه او نتيجه ان الهيكل العظمي بتاع وشها العين غائره، الفيلر بيحل المشكله دي. ودي كمان اهي ده برضو شوفي حضرتك الفرق. بينور على طول. واو دي جامده جدا. تحسي الوش بينور بعدها. وبرضو دي حضرتك شايفه الفرق جدا. دي كانت عندها درجه اللون غامقه جدا، ودي برضو ده بقى على مراحل العلاج بعد جلستين علاج من اول مره لاخر مره بقت هنا دي كبيره في السن شويه. حضرتك خدتي لو الست دي كان عندها زي كده يعني انتفاخات تحت العين. الناس اللي بتعاني من الحساسيه ومن الجيوب الانفيه ومن الامساك المزمن، الناس دي بيبقى معاها بلس الهالات السوداء انتفاخات برضو، دي بتتعالج وبتروح وبتجيب نتائج كويسه. طب الانتفاخات تحت العين دي مهمه، ده في ناس كتير عندها اهم حاجه بس نتاكد ان مفيش اكياس دهنيه تحت العين، يعني جراح العيون يعني مش جراح العيون يستبعد الموضوع ده. نبدا احنا بقى نشتغل عليها مع كورس العلاج بتاع الهالات، وبتحسن جدا زي ما حضرتك شفتي. يتعملوا الاثنين، الهالات مع الانتفاخات اللي تحت العين، وعلاج السبب الرئيسي يعني اللي هو سواء جيوب انفيه، امساك، حساسيه مزمنه، الكلام ده مهم قوي. تمام. نقطه بقى مهمه قوي قوي نتنقل ليها، بما ان احنا بنتكلم عن الشمس بقى واثار الشمس. حب الشباب، مش عايزه اقول لك قد ايه ماساه الناس اللي بيكون عندهم حبوب شباب وبتطلع في ظهرهم
بتطلع في كتافهم، بتطلع تمام. في وشهم، والشمس يعني ليا واحده صاحبتي بتقول لي بحس انه نار في وشها تمام. بتاكلها جدا، عايزه احتكاك فظيع. تمام. وبعدين مش عارفه تعمل ايه، مش عارفه هتعمل ايه، هتحط سان بلوك مع الحبوب ولا هتعمل ايه بقى؟ تمام. قصة حب الشباب دي المفروض نبدأها من بدري، يعني قبل ما يبدأ الموضوع يزيد للمرحلة دي وتوصل لأنها تتعالج وتوصل للمرحلة الكبيرة اللي حضرتك وصفتيها دي. حب الشباب ده إيه فكرته؟ هو التهاب في الغدة الدهنية اللي في الوش. مع البلوغ أو مع التغيرات الهرمونية بيبدأ إفراز الدهون يزيد. المسام بتبقى واسعة، بمجرد الدهون دي ما تبقى على الوش وينزلوا يتعرضوا للغبار والاتربه اللي بتبقى موجوده اوريدي في الجو، بتتقفل المسام، تعمل لي التهاب جوه وبكتيريا تنمو، تعمل لي بقى الحبوب والدمامل دي. عشان كده المفروض اول ما تطلع حبايه نبدا نعالجها على طول. تيجي تستني عليها شويه، بمجرد ان هم يلعبوا فيها او متضايقهم بيعصروها تروح سايبه ندبه مكانها او غمقان او غير حفره. ده لو بتنشف بالفوطه وعملت كده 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 بيكحتوا، هتنقلها. بالظبط، بتنقلها وبتسيب اثر. فيعني بنبقى داخلين بقى في سيركل بقى، نعالج ولا نعالج الندبات ولا الحبوب تبدا تظهر تاني وتيجي تشتكي انا والله خدت علاج وخفيت بس الحبوب ظهرت تاني. عشان خاطر ما بتستعمليش الغسول المناسب لما تيجي تتكلمي معاه. طول ما الدهون على الوش طول ما هتطلع حبوب. طب مش ممكن نعمل جلسات لتنظيف للحاجات دي يا دكتوره؟ طبعا، بس طبيا مش لا مش كوافير، عشان خاطر لما بيبقى بره ما بيعرفوش يتعاملوا مع الحبوب صح، الدنيا بتزيد وبتبدا بقى تسيب اثار ويبقى دخلنا في قصه ثانيه. لا، هي القصه انها لازم تاخد العلاج من الاول، تحط الغسول المناسب لنوع بشرتها. بمجرد في سان بلوك بيمشي مع الحبوب طبعا برضه. طبعا. ده لازم الدكتور، انت بتبقى قايله عليه، ما ينفعش اروح صيدليه اقول لهم ادوني سان بلوك وانا عندي حبوب. بالظبط، مناسب للبشره الدهنيه ومع علاج الحب الشباب الاكتف اللي موجود. ودلوقتي بقى بيتعالج من بدري وما بيسيبش اثر. علاج الندبات بقى، ما هو احنا خلاص بقى عندي مشكلتين بعد حب الشباب بعد ما طلع، وعالجنا حب الشباب بالادويه الموضعيه وبالادويه اللي بتتاخد عن طريق البق، وبقينا عندنا المشكله تصبغات، ندبات عباره عن حفر صغيره، حفر كبيره، وهايبرتروفيك سكارز او حاجات طالعه بارزه عن الجلد. خلينا نعرف علاجهم، بس ناخد مدام اسماء عشان برضو بقى لها شويه على التليفون. اوكي. اسماء. الو. ازيك يا مدام أيوة. اسماء؟ ايوه. عامله ايه؟ الحمد لله تمام. انا اتفضل. بس كنت عايزه اكلم دكتوره ساره اشكرها ان انا كان ميرسي قوي يا دكتور ساره. انا كان عندي تجاعيد في القوره حوالين العين وحضرتك عالجتيني ميرسي قوي، وبصراحه يعني عمل فرق جامد ورجعني سني شويه 10 سنين كده. طب قولي لي بقى انت عندك كام سنه الاول؟ انا عندي حوالي 40 سنه. يعني مش هنحرجك صغنونه لسه، ده انت عز شباب اهو 40 سنه. لا بس برضه انت عارفه برضه الحاجات اللي حوالين القوره دي وحوالين العين طلعت برضه ما كنتش لاقيه لها، كنت بستخدم كريمات كتير وكده، بس لما رحت للدكتور ساره الحمد لله يعني عملت حقنتي بوتوكس يا مدام اسماء ولا فيلر وكده؟ لا حقنت البوتكس والحمد لله ما احتاجناش ان احنا حتى نعمل فيلر. جاب معايا نتيجه كويسه قوي يعني، فانا بشكر الدكتوره ساره الحقيقي. بس كنت برضو عايزه اسالها سؤال. الايام دي شعري بيقع، فانا مش عارفه يعني بدون اي سبب، وهل فتره الصيف بتاثر ولا التغيرات الجويه يعني بدون اي سبب؟ طيب فانا كنت عايزه تفيدني برضه في الموضوع ده. في ولاده او حاجه من فتره قريبه؟ هي معاكي سامعاكي. بصي انا كنت عايزه اسالك على حاجه، هو انت حصل ولاده او حاجه من فتره قريبه؟ يعني من كام سنه، من حوالي سنتين كده. تمام خلاص. طيب ميرسي يا مدام اسماء، هنرد عليكي دلوقتي حالا. طيب معجبينك كتير النهارده. ناخد فاصل. طب ناخد فاصل ونرد عليها على مدام اسماء بعد الفاصل. مرة تانية مع حضراتكم. دكتورة سارة كانت معانا مدام اسماء قبل الهوا قبل الفاصل، وبتقول ان هي طبعا كان عندها حقنت لها بوتوكس ومبسوطه جدا، وبتقول كمان ان هي بانت اصغر 10 سنين. دلوقتي عندها مشكله ثانيه، شعرها بيقع، مش عارفه ايه السبب. واحنا دايما بيعدي علينا فترات كده شعرنا بيقع فيه، تلاقيه بيبوظ. ليه الشعر كده بيعدي عليه الفترات دي؟ هي اهم حاجه ان احنا الناس تبعت انها لسه حمل او ولاده، دي نقطة مهمة قوي ان انا اعمل لها شوية تحاليل تبقى نعرف الاسباب الداخلية، مفيش انيميا، مفيش نقص في الزنك، مفيش نقص في مخزون الحديد في الدم، نطمن من الجزء السيستميك او الجزء الداخلي، نبدا بقى نشتغل بره. هي فعلا كانت بتسالت سؤال مهم قوي ان مع دخلة الصيف هل الشعر بيتاثر؟ الشعر بيتاثر. مع الصيف ولا الشتاء؟ الصيف. لان انت لو هي مثلا محجبة هيبقى تحت الطرحة فترات عرق بقى مع فترات
طويله مع الشمس والعرق اللي جوه ده طبعا بيأثر على الشعر. لو مش بلاش محجبه النبي ياخدوا شاور ويحطوا الشعر المبلول تحت الطرح. بالظبط، دي نقطه مهمه. ما انا ما اعرفش هي محجبه ولا مش محجبه. لو مش محجبه برضو شعرها متعرض للاتربه والحراره والرطوبه، ودي حاجات بتقلل من حيويه الشعرايه، فبتقع بتضعف طب لو وبتقصف احنا غسلنا شعرنا نخرج يعني ممكن نخرج بيه مبلول ولا مثلا ننشفه في البيت؟ ننشفه بسشوار كده هواء ساقع مجرد بالظبط هواء تنشيف، يعني ما يبقاش مبلول. لو هي وتحط هير سيروم بيبقى اسمه مكتوب عليه هير بروتكشن، بيبقى ضد الاشعه اللي موجوده من الشمس الالترا فايولت ريز، بالذات كمان على البلاج وعلى البيتش والكلام ده برضو الشمس بتبقى قويه هناك قوي، فبيروحوا بيرجعوا من الويك اند بتاعهم شعرهم بايظ. للبيبيهات البنوتات الصغيره وللكبار. فلو هي محجبه او مش محجبه الشمس والحراره والصيف والرطوبه بيأثروا على الشعر. اللي مش محجبه تحط الهير بروتكشن سيروم وتحافظ على شعرها كويس قوي. المحجبه طبعا ده ليف ان يعني هو بيفضل في الشعر بس خفيف، مش بيعمل التكستشر اللي هم مش بيحبوه ده. المحجبه طبعا ما تلبسش شعرها، ما بتلبسش طرحه على شعر مبلول، تلبس طرحه قطن، ما تشد شعرها لورا قوي، ما تحاولش تعمل تراكشن على بصيله الشعريه بالذات لو هي ضعيفه وبتقع. تاخد بالها من الموضوع ده. مدام اسماء بقى تعمل ايه؟ لازم تعمل تحاليل. تعمل التحاليل، نستبعد ان في سبب عضوي، بنبدا بقى نديها حاجات معينه بتساعد بتحفز على نمو الشعر، جلسات الخلايا الجذعيه وجلسات البي ار بي او اللي هي الصفائح الدمويه. في حالتها بتبقى لطيفه جدا وبتجيب معاها نتائج كويسه. هي بس انت بتغذي بصيله الشعريه عشان تقوى شويه فهتقلل من سقوط الشعر. وبنبدا بقى نقول لها سرحي شعرك كل يوم مره وشوفي كميه الشعر وانت ماشيه بعد الجلسات اخبارها ايه. هتلاقيها قلت خالص بالزبط. بعد انا عارفه ان الخلايا الجذعيه بقت هايله دلوقتي في موضوع الطفره اصلا في التجميل وفي الريجوفينيشن وفي سقوط الشعر، كل انواع سقوط الشعر، الديفيوزر فول اللي عايزه زي حالتها، الحالات الثعلبه، حالات الاندروجينيك الوبيشيا او صلع الوراثي عند السيدات والرجال، لا بيجيب نتائج كويسه. طيب نرجع بقى لحته كنا بنقول في حب الشباب العلاج بقى يتعالج ازاي الندبات بتاعته؟ الاثار عباره عن ندبات عميقه او حفر او هايبرتروفيك سكارز اللي هي بتبقى مرتفعه عن سطح الجلد مع البقع بقى والتصبغات اللي بتبقى موجوده، وساعات حالات بتبقى كومبليكيتد قوي بيبقى فيها الاثنين. معانا صور احنا صح؟ في صور قبل وبعد، يا ريت ينزلوها. يا ريت نشوفها مع بعض واحنا بنتكلم. الحالات الكومبليكيتد بقى والمعقده بقى اللي هي بيقولوا الاثنين مع بعض دي ايه؟ في عندنا اول حاجه هناخد الديبرست سكارز او الايس بيكس سكارز اللي هي الحفر الصغيره، يجي يشتكي ان وشه مليان حفر والحفر غامقه من جوه. طيب دي طبعا الفراكشنال ليزر بيجيب معاها نتائج كويسه قوي. الصوره دي بتوضح لنا ايه فكره حب الشباب، ان هو الغده الدهنيه بتبدا تكبر، افراز الدهون بيبدا يزيد، تتقفل من فوق، يبدا بقى يتكون لي حبايه او دم في الوش. ده حاجه بسيطه جدا يعني. طيب هي حاجه بسيطه بالنسبه لكم يا دكتوره في علاجها كده، بالنسبه لنا احنا بتبقى طبعا حاجه مزعجه. ودي برده نفس الكلام. نفس القصه، ان بتلاقي الحبايه بتتكون ازاي، مقفوله من فوق. دي اماكن دي في الوش وفي منطقه الصدر ومنطقه الظهر والاكتاف. وشايفه حضرتك هي جلدها ده متعرض لاشعه الشمس. اخر صوره شوفي احمر ازاي، دي مشكله. ما بتقدرش بقى تتعرض لاشعه الشمس خالص. ده احمر خالص كده. هنا في الحاله دي استعملنا له فراكشنال ليزر عشان خاطر هو عنده ايس بيكس سكارز او اللي هي الديبرست سكارز اللي هي بتبقى حفر. هنا قبل الجلسات وانا بعد الجلسات الفراكشنال ليزر بس. طب ده وجايب معانا نتيجه ايه عشان يوصل للنتيجه الهائله دي بقى؟ خد جلسات فراكشنال ليزر. الفراكشنال ليزر فكرته ان هو بيعمل ريسيرفسنج، بيشيل جزء من طبقه الجلد وبيحفز تكوين جلد جديد، فتبدا الحفر يتكون فيها جلد جديد فتبدا تملى وتطلع لفوق. ده كمان اهو فراكشنال ليزر بالظبط، برضو حاله بس اقل شويه، برضو فيها حفر برضو، وان سطح الجلد مش مستوي برضو بجلسات الفراكشنال ليزر. الجلد بيبقى سموز وتحسيه كله بسوى واحد. دي ديبرست سكارز قويه، وهايبرتروفيك سكارز دي ميكس. برضو خدت جلسات الديرم رولر خربشه دي او جرح او حاجه طويله. تلاقيها هي كمان هرشتها او عملت اصفر. ده ايه؟ ده سيلوليت؟ ده برضه لا مش سيلوليت، ده برضه اللي هي الحفر الصغيره، وشها محفر. اوكي. نفس الكلام هنا برضه كان في حفر وعملنا لها تقشير كيميائي واتحسنت في الطريقه دي. طيب يعني الحفر ليها كذا علاج والندبات ليها كذا علاج بالظبط على حسب نوعها. يعني احنا هنا قلناهم بسرعه. لو هي ايس بيكس سكارز او الحفر دي بتعمل لها الفراكشنال ليزر، بنستعمل لها الديرما رولر، بنستعمل لها الديرما بان مع الميزوثيرابي. دي حاجات كلها بتساعد. التقشير الكيميائي، التقشير العلاجي هو حاجه جديده دلوقتي موجوده بتعالج وفي نفس الوقت بتشيل طبقه الجلد اللي باظت عندهم. دي كلها يعني بدايل عندي في علاج الحاله. في الندبات اللي بتبقى مرتفعه عن سطح الجلد برضو بتتحقن بمواد معينه مع الميزوثيرابي مع الفراكشنال ليزر وبتجيب نتائج كويسه قوي. طيب احنا معانا مدام مواهب على التليفون. الو
ايوه السلام عليكم. عليكم السلام، ازيك يا مدام مواهب؟ اهلا وسهلا. ايه الاسم الحلو ده؟ اتفضلي اتفضلي. ممكن اكلم الدكتوره كرم؟ طبعا اتفضلي. طب لو سمحت يا دكتوره، انا ليا حفيدتي شعرها لما بيتغسل بيبقى سوسته خالص، فهي زعلانه قوي ومتضايقه، عايزه شعرها يبقى سايح، اعمل لها ايه؟ حلو قوي الكلام ده، عشان انا برضو ليا ناس كتير قوي من صحباتي تقول لي انا بكل يوم بنتي بتروح المدرسه بخناقه. ليه؟ عشان شعرها كيرلي. طب ده شعر الكيرلي ده تحفه، ده جميل يا مدام مواهب، اقنعيها ان هو حلو. بنسمعها والله، بس هي عشان اختها شعرها سايح عايزه شعرها زي اختها. طيب حالا هنرد عليكي وسلمي لنا عليها كتير قوي. اتفضلي. ناخد مدام عليا كمان. الو الو مدام عليا. ايوه مع حضرتك. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. اتفضلي. لما صح ممكن اكلم الدكتوره؟ طبعا اتفضلي، بس استاذنك توطي التلفزيون شويه يا مدام عليا. حاضر. لو اتفضلي. انا عندي لمش لمش في الوش، انا بشرتي دهنيه. ايوه. وبيجيني لمش في الوش واستعملت الشمع وطلع حبوب على طول مش قادره تروح مني. شمع. حضرتك عمرك قد ايه؟ انا 27 سنه. 27. اي حاجه ثانيه تحبي تساليها؟ تمام اوكي. هي قالت بعد ما حضرتك بعد ما استعملتي الشمع طلع لك النمش او البقع؟ لا طلعت لي الحبوب، طلع لي الحبوب ومش قادره تروح تاني. حاضر. تمام. الف سلامه عليكي. حاضر هنجاوب عليكي. طيب دلوقتي مدام مواهب هي حفيدتها صغنونه جميله زعلانه عشان هي شعرها كيرلي. هو برضو احنا عايزين نقول ان في شعر كيرلي بيبقى كيرلي لطيف، وفي شعر كيرلي بيبقى جامد مجعد جدا جدا. هي عايزه البنوته تبقى شعرها سموز وحلو وناعم زي اختها. نعمل لها ايه؟ هي اول حاجه فكره هنا في الاهل ان احنا لازم نبدا نقنعهم ان هم يتقبلوا طبيعه الشعر بتاع الطفل. هي مش ذنبها ان شعرها مجعد او مش ناعم زي شعر اختها، بس هنا مهم ان هو طبيعته كيرلي او ويفي، ولا هو اصلا ناشف ومشدود ومقصف من قدام نتيجه التعامل الرف معاه، او نتيجه ان هي تعرضت لاشعه الشمس كتير ومصايف والبيسين والكلور والكلام ده بيأثر برضو على بيأثر برضو على الشعريه. فمهم قوي ان احنا نتعامل معاهم بالطريقه الصح عشان خاطر نقلل الهيشان ده. اول حاجه البنوته ما لازم تاخد فيتامينز، تبقى سيرب او شراب للاطفال بالذات لما بيبقوا مش مهتمين باكلهم. دلوقتي الجانك فودز والاكل السريع والحلويات والكلام ده مش بيخلي الاطفال تاكل كويس، فاحنا بنغذي بصيله الشعريه من جوه، لان طبعا ما ينفعش دول يتحقن لهم حاجه موضعيه. بره بقى بنستعمل لهم الشامبوهات المناسبه للاطفال، بتبقى ما فيهاش كيميكالز، وفي نفس الوقت في منتجات برضو يعني احنا بنبدا نقول لهم عليها او حاجات هم يعملوها في البيت بحيث ان هي تحسن لها من الكواليتي بتاع الشعر. اعتقد انتوا كمان عندكم حاجات في المركز الطبي ايوه بتتعامل مع شعر الاطفال ده بحيث ان هي بتعمل تريتمنت للشعر فبيرجع الشعر صحي وكويس. وعايزاهم بس يتقبلوا ان في حاجه اسمها شعر ويفي وشعر ناعم، دي فروق ربنا خلقنا بيها يعني. دي بتبقى قمر في انا بحب الكيرلي جدا. جميل خالص. طيب مدام عليا هي كان عندها نمش، راحت عملت واكس او عملت شمع. تمام. علشان يعني تشيل النمش. تمام. طلع لها بعد النمش بعد الشمع حبوب فظيعه جدا، هتزود لها البقع بقى في وشها. طب هي بقى عملت وخلاص واللي كان دلوقتي. الواكس اصلا هو الواكس ده صح؟ الشمع ده صح؟ دايما بيحصل التهابات بتعمل بطريقه غلط وبيبهدل البشره جدا وبيطلع بعدها حبوب وبتقلب بغمقان. فانا مش بنصح خالص بالواكس. انا بحب الهير ريموفال بالذات لمنطقه الوش او المناطق السنسيتيف اللي انا مش عايزه فيها رف مانيبيوليشنز او طريقه التعامل الغلط، بالذات مع اصحاب البشره الحساسه اللي ممكن طريقه التعامل معاهم تبقى بتعمل لهم غمقان، بتعمل لهم حبوب، او اللي عمل لهم غلط مش بروفيشنال فبيحصل لهم مشاكل في وشهم. فهي داخله دلوقتي ان عندها نمش وزاد بالبقع نتيجه الحبوب او الحبوب اللي كانت موجوده. طب تعمل ايه الحبوب؟ بالنسبه للحبوب هي طبعا يفضل ان هي بتتعالج بطريقه معينه من اول ما تبدا تظهر، بنديها العلاج المناسب فبتبدا تهدى وما تسيبش اثر. بالنسبه للنمش عندنا برضو التقشير العلاجي بيجيب معاه نتائج كويسه جدا مع الميزوثيرابي والتفتيح. الخلايا الجذعيه وحقن الخلايا الجذعيه او البي ار بي للوش بيفتحوا جدا وبيوحد لون البشره، بالاضافه بقى الى تريتمنتس اللي بنديها لها عشان خاطر تحسن من وشها مع الوقت. طيب احنا معانا شويه SMS كده يا دكتوره. كانت دانا بتقول عندها 27 سنه، عندها شعر زيت في منطقه الدقن، بتضطر تروح للقصار كل 3 ايام. تمام.
وطبعا لما بتشيله بتبقى المسام كمان مفتوحه جدا. طبعا. ايه بقى الناس كتير على فكره دي مشكله متكرره فعلا عندنا في العياده كتير. هي الفكره بس ان هو المفروض يروح يعني تعمل مجموعه تحاليل نطمن على مستوى الهرمونات في الدم ايه، مستوى هرمونات الذكوره او الاندروجينز عندها ايه، وفي نفس الوقت يفضل انها تروح حتى لو هي مش متجوزه تروح لدكتور امراض النساء يعمل لها سونر نتاكد ان مفيش عندها تكيسات على المبيضين. ده السبب الداخلي لو في سبب معين بيساعد على ظهور الشعر. طيب احنا خارجيا علاج الحالات دي بالليزر هير ريموفل ونتائجه كويسه قوي. يعني انا عايزه اقول لك ان في عندي حالات كانت بتيجي كانت فعلا نفس الحاله دي بالظبط، بتعمل شيفنج كل 3 ايام او بتعمل هير ريموفل كل 3 ايام. مع الجلسات بقت من الجلسه للجلسه ما بتضطرش تعمل حاجه، ما بتعملش خلاص. والمكان الاسود هو بيبقى عندها بقى المسام مفتوحه وسوداء، يعني زي دقن الراجل كده بتبقى غامقه، فدي بدات تقفل وبدات تاخد شكل البنات. فليزر هير ريموفل هو الحل الامثل في الموضوع ده. من الناس الهيري او اللي عندها شعر زياده في وشها ما تروحوش للكوافير كل شويه، ده غلط جدا. يعني عايزين نقول على مدار الوقت بشرتهم مش هتتحمل كل شويه كل 3 ايام دي صعبه قوي فعلا. دي مشكله، وكمان بقى حد فاضي يروح كل 3 ايام والله بجد دي حقيقه. يعني افرضي هي مسافره مثلا، ما هي بتبقى في ستريس ولود قوي. ما كان فيهوش كوافير، مكان مش عارفه توصل للكوافير، مش عارفه توصل كل 3 ايام دي طبعا دي مأساة. طيب احنا عندنا مدام سهى عندها 40 سنه بتقول عندي غمقان في المناطق الحساسه وحوالين الفم، واستخدمت حاجات كتير جدا وكريمات كتير وما جابتش نتيجه. تمام. بالنسبه لغمقان المناطق الحساسه طبعا بيبقى سببه ان الفراكشن او زياده الوزن مع الاحتكاك بيحصل التهاب حمار يقلب بغمقان. الاستمرار بقى بالطريقه دي بيزود الغمقان سمار على سمار على سمار، تبدا في الاخر تلاقي المنطقه عندها سودة جدا وهي متضايقه من المنظر. طبعا في الحالات دي برضو التقشير العلاجي بيجيب نتائج كويسه مع جلسات التفتيح وجلسات الحقن بالبي ار بي او الستام سيل معاها، مع كريمات وحاجات بتاخدها برضو بتساعدها في البيت تشتغل على نفسها، بحيث انها بعد فتره قصيره مش كبيره بتبدا تتحسن عندها الدنيا وبتبقى افتح كتير. غمقان المنطقه اللي حوالين الفم بيبقى ليه كذا سبب، اهمها طبعا مروح الكوافير والالتهاب اللي ممكن يحصل نتيجه ازاله الشعر من المنطقه دي، واي حمار بيقلب بغمقان. يعني لازم قاعده نبقى عارفينها، اي حمار في الجلد هيقلب بغمقان، فاحنا نتجنب اي حاجه تعمل التهاب للبشره. رحتي مره كوافير استعملتي وات ايفر الطريقه اللي استعملتيها لازاله الشعر عملت لك التهاب وحمران، ما تكرريهاش تاني. تلجئي بقى ليزر هير ريموفر حتى لو في المنطقه دي بالذات بس. مش مشكله مش هتحمري. يعني مش معقول ده، انا بشوف ناس والله العظيم يا دكتوره خارجين من عند الكوافير وشهم نار، تحسيه نار والحبوب حبوب. طب انت بتعملي كده ليه؟ بتعملي في نفسك كده. وهي الحمار ده هيقلب بغمقان ومش موحد، فهتلاقي بشرتها في الاخر مش موحده. فهي بتشيل نفسها مشكله صغيره اللي هي زياده الشعر اللي في وش لمشكله اكبر ان بشرتها مش صافيه وفيها بقع. طيب احنا في عندنا ماجد عنده 35 سنه بيقول انا عملت حادثه من سنتين والجرح كان في جرح في وشه والجرح سايب اثر، هل في علاج ممكن نعمله دلوقتي؟ جلسات الفراكشنال ليزر مع الديرما بين مع الميزوثيرابي كل دول بيحفزوا تكوين كولاجين جديد، فبيبدا يحسن جدا لدرجه ان هي ما بتبقاش باينه الجرح. بس طبعا مهم قوي ان هو يبقى عارف ان هو لازم يتشاف عشان نعرف الجرح. في طبعا انواع الجروح، في بتبقى جروح يعني ملتئمه بشكل صح، وفي جروح بتبقى الالتئام بتاعها وحش. فلازم عشان يبقى عارف المده هتاخد قد ايه وهياخد جلسات قد ايه، لازم يبقى في كونسلتيشن ما بين الدكتور والعيان بحيث ان هو يبقى مقدر الحاله. بس هي بتجيب نتائج في الاخر كويسه قوي. طيب في عندنا مروه كانت بتقول انا سمعت ان في استخدامات كتير قوي للبوتوكس يا دكتوره وفي مشكله التعرق الزائد، هل ده صحيح ولا لا؟ البوتوكس بنستعمله فعلا في موضوع التعرق الزائد بالذات، احنا داخلين على فصل الصيف ومشاكله كلها، فتبدا بقى الايدين بتبدا الورجلين. دي عارفه دي بتبقى محرجه جدا للناس كتير قوي، تيجي مثلا تسلم يقول لك اصل انا مثلا غسل ايدي وهو مش غسل ايده ولا حاجه، بتبقى مشكله طبعا كبير. حتى في التي شيرتس في الصيف والكلام ده بيبقى منظرها مش لطيف خالص. البوتوكس بيحل لهم المشكله دي من جلسه واحده. والجام كمان اللي هي الجام سمايل تمام مش كده، اللي هي ما بيرفعوا شفايفهم لفوق تبقى اسنانهم كلها باينه باللثه. برضو حقن البوتوكس برضو يعني جلسه واحده بتجيب معاها نتائج كويسه. طيب في حد بعد كمان سؤال على الفيلر، بتقول انا عندي انفي فيها انخفاضات وارتفاعات ومش عايزه اعمل عمليه جراحيه لاني بخاف جدا من العمليات، هل الفيلر ليه ممكن يعالج الموضوع ده؟ لو هي طبعا اكيد طبعا حادثه او في سبب حوه او كسر او حاجه هو اللي عمل لها المشكله دي. بس هي الفكره ان هو فعلا لو في انخفاضات الفيلر بيعالجها وفي جلسه واحده. يعني لو حد عنده عيب في مناخيره ومناخيره شكلها مضايقه ممكن الفيلر يعالج المشكله دي من غير ما نعمل عمليه جراحيه يتحقن بالفيلر.
طب ده الفيلر ليه استخدامات بقى، الشفايف تتظبط والانف تتظبط والخدود تتظبط يعني كل حاجه بيتظبط. والبوتوكس انا برضو يعني اتفاجئت ان هو ليه كمان حاجات تانية غير ان هو بيعمل التجاعيد وكده. دي هايل جدا انه ليه استخدامات كتير في المجالات المختلفه. طيب في عندنا سؤال مهم جدا، واعتقد ان السؤال ده يعني 3/4 سيدات العالم بقى بيسالوه عن السيلوليت. بتقولك انا رفيعه مروه، انا رفيعه مش تخينه، لكن بعاني من سيلوليت شديد جدا في رجلي يا دكتوره، لدرجه ان انا بتحرج جدا من زوجي، كل ما يشوفني يقعد يتريق عليا. طب هي ذنبها ايه؟ طب حرام يعني هتعمل ايه؟ طب قولي لها حاجه عشان ما مشكله السيلوليت دي مشكله يعني هي فعلا ما بقتش في الناس اللي عندهم زياده في الوزن او بيخسوا وبيتخنوا بس، الرفيعين كمان بيعانوا من السيلوليت. سببها ايه؟ بتبقى عامل وراثي ان طبقه الجلد بتاعتها ضعيفه والكولاجين بتاعها ضعيف، فالدهون اللي موجوده تحت الجلد، وحتى رفيعين عندهم طبقه دهون حتى لو بسيطه تحت الجلد بتبدا تبرز جوه الجلد، فبيبدا يديني الدمبلينج او البودي اورانج او اللي هي منظر كابتشينيه ده. ايوه. فطبعا منظر بيبقى مضايق جدا. وهي 3 درجات، يعني في واحده بتبقى بس وهي نايمه بس، واحده وهي بتبقى واقفه ونايمه، وفي واحده بقى مستمره على طول معاها، فعلى حسب الدرجات بتاعتها. وبيبدا العلاج، وطبعا بتجيب نتائج كويسه مع الليزر، مع الديرما بان، مع الكاربوكسي، مع الميزوثيرابي. حلو قوي بيتهيألي في الجهاز ده جدا. سمعت ان هو كويس قوي في موضوع السيلوليت تحديدا، مش كده؟ مع الرياضه بقى تلعب معاهم رياضه، يعني العلاج مع الرياضه تقوي عضلاتها وتحسن كفاءه الدوره الدمويه، كل ده مع بعضه بيحسن جدا. تمام. انا عايزاكي تقولي لي قد ايه الحاجات التكنولوجي الحديثه دي يا دكتور، اللي يعني ملاحظه ان زمان اللي بيطلع له كان حبايه ولا بتاع يدوخ عشان خاطر يفضل ياخد حاجات وبتاع، ما كانش فيه الحاجات الحديثه قوي دي ان هي تخلي الحاجات دي تروح بسرعه، او ان الواحد يتعالج من مشاكل الجلد بسرعه. تمام. انا ملاحظه انه خلاص في حاجات بتقولي في جلسه ممكن تروح او جلستين بالكتير. صحيح. كانوا فاقدين الامل تماما فيها، ودلوقتي فعلا التكنولوجي بالليزر والاجهزه والمواد والحقن وتقنيه برضو الخلايا الجذعيه مع الصفائح الدمويه، كل دي طفرات جديده في عالم التجميل بتعمل على تحسين منظر الجلد جدا، والريجيفونيشن اعاده الشباب. يعني معظم مشاكل الجلد دلوقتي بقى ليها حل، مش هي كده وخلاص زي زمان لما كان بيتقال. تقولي النصيحه ايه بقى للبنات الحلوين والشباب الحلوين؟ احنا داخلين على فصل الصيف وداخلين على السفر والويك اند والاجازات بقى، ناخد بالنا من بشرتنا كويس قوي، نتجنب التان. السان بلوك ده اهم حاجه ممكن تبقى في شنطه البنت او مع الولد، بيتكرر كل ساعتين وبتحطيه قبل ما تنزلي بتلت ساعه. تختاري النوع المناسب لنوع بشرتك، مش عيب انك تروحي للدكتور وتسالي ايه الكريمات المناسبه لنوع بشرتي حتى لو ما عندكيش مشكله، بس هو يديكي الاساسيات وانت بعد كده تجيبي وتتابعي، اوكي ما فيش مشكله. عشان خاطر لو جابوه غلط بيبقوا ما بيستمروش عليه، احنا عايزين ده يبقى اللايف ستايل بتاعنا. نتجنب التعرض لاشعه الشمس فترات طويله، نحافظ على شعرنا كويس قوي، من سواء هي محجبه تحت الطرحه او اللي مش محجبه تحافظ عليه. الناس اللي عندها حب شبابي يفضل ان هي ما تقعدش تلعب فيها وتتعامل معاها رف بطريقه جامده، وفي نفس الوقت تهتم ببشرتهم. حافظوا على نفسكم، حبوا جلدكم واهتموا ببشرتكم. حبوا جلدكم والنبي وحبوا شكلكم كده، يعني ربنا خلقنا كلنا حلوين، لازم نحافظ على الجمال ده وما ندمرش فيه وما نبوظ فيه. انا بشكرك. حلقتنا خلصت، سعيده جدا انك كنت معايا النهارده، ضيفتي وصديقتي العزيزه دكتوره ساره الحسيني، استشاري الجلديه والليزر بالمركز الطبي. حلقتنا خلصت، اللي ملحقش يتابعنا الاعاده بتاعتنا بتكون بعد ساعتين من ميعاد الهوا على بلاس 2، وكل حلقاتنا هتلاقوها موجوده على موقعنا www.elbeledtv.net. هتوحشوني لحد ما اشوفكم الحلقه الجايه، اشوفكم على الف خير ان شاء الله. سلام عليكم.